بيلا تركينك واحد ولا أنا ايه. قول هيد كنت خليه يتلك، اقسم بالله كنت خليه يتلك. أنا أنا بس بدي أفهم شغلة، مين قال البنات ما كانوا المطبخ؟ ها؟ ايش انت بدك تقلد بيلا؟ إيه؟ انت قلت يطمرك يا بلش نزلها 5 الصبح آه it is bro. اعطينا صوت هذاك الكبير هيك رو. اه صوت اسماعيل.